السلام عليكم، معكم سعبولة رشيد، مدينة الدار البيضاء. كنت كنحس بواحد الالم في الركبة ديالي اللي كيمنعني انني نطلع مع الدروج ولا نتمشى واحد المسافة طويله، حتى شافني واحد الصديق ديالي، هضرت معاه وورينا هذا المركز ديال بورغون ديال الطب الصيني. الصراحة الجودة والخبره، كفاءه، معقول، مزيان، الاحترام، معاملة مزيانه. جيت الحصة الاولى، جيت الحصة الثانيه، ودابا كنحمد الله ونشكرو. دابا وليت كنقدر انني نقدر كاع نلعب حتى الكره، نطلع في الدروج ماشي مشكل. وليت عادي، بقاش عندي ديك المشكل ديال الالم في الركبه، وبفضل هذا المركز هذا ديال هذا الطب الصيني اللي ناس عندهم خبره في هذا المجال، ماشي الكلام، خبره، كيخدموا مزيان. معاملة كتجي كتلقى داكشي اللي بغيتي، ديك المعاملة اللي انت جاي على قبلها كتلقاها في هذا المجال ديال الطب الصيني. ودابا راه كنصح الناس اللي بغاو يجيو لهذا المركز هذا، راه غيلقاو الكفاءة ويلقاو المعقول، راه متواجد في بورغون.